أنا مهندس إبراهيم الرمال، سينيور تكنيكال أوفيس إنجينير شركة دراك لصناعة معدات التبريد والتكييف المتطورة. إحنا شركة مصرية متخصصة في صناعة كل معدات التبريد والتكييف زي التشيلرز، الباكج يونت، الاي اتش يو، كولينج تاورز. إحنا بنشترك في معرض اتش فاك اور ايجيبت اكسبو، يعتبر كل سنة لأسباب كتير جدا، منها دعم الحكومة، دعم سيادة الوزير لينا. بنشوف الشركات اللي معانا، بندرس التعاون ما بين الشركات، بنعرض المنتجات بتاعتنا سواء على العملاء المحليين أو العملاء الأجانب. بندرس مدى التعاون ما بيننا وما بين الشركات اللي موجودة في المعرض.